دق لي 100 مرة، 1000 مرة، مليون مرة، فيك تضل عم تدق قد ما بدك، عم تفهم؟ بس ما رح رد ولا على أي مكالمة من مكالماتك، وروح اعمل اللي بدك إياه. امشي شيرلين. بس أنا رح أحكي الحقيقة ورح خليهم يحبسوك، فهمت؟